وصفتنا اليوم غادي تكون معشوقة الجماهير رايبي جميلة. غادي نحضروها بطريقة سهلة وبسيطة، الا جربتوها ما عمركم ما تفكروا تعاودوا تشريوها. الا عجبتكم الوصفة ما تبخلوش عليا ب like. هنا غادي نحتاجو دانون عاقد وجوج معالق ديال السكر، وغنضيفوا لهم نصف لتر ديال الحليب يكون بارد، كنضيفوه بالتدريج مع التحريك. كنضيفوا sachet ديال الزا مع 3 المعالق ديال ال sirop ديال الرمان. دابا نحط لكم الطريقة. كنحركو مزيان، من بعد كنضيفو نصف لتر ديال الحليب اللي حيدنا له الفراره كيكون سخون. هنا كنحركو مزيان، من بعد كنغطيوه وكنوضعوه في واحد المكان اللي يكون دافئ في الفران. من بعد ما دازت 24 ساعة، هذا هو الشكل ديال الرايبي. كنحركوه مزيان، من بعد كنوضعوه في واحد القرعة وكنحطوه في الثلاجة حتى كيعقد مزيان. وهذا هو الشكل ديال الرايبي ديالي، كيجي المذاق ديالو تماما بحال اللي كيتباع. جربوه بهذه الطريقة اللي اقترحت عليكم وردوا عليا، وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا ب like.